البنات السلام عليكم، صباح الخير، صباح الخير ولهنا الزول عليكم. ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة خياتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم خياتي صبحنا ان شاء الله تكونوا صبحتوا bien نتوما تاني ولا راكم راقدين. اليوم حنايا السبت على بالكم، donc رانا السبت اليوم نستعفى خياتي، فهمتوني؟ نستعفى اليوم وغدوه نستعفى وخلاص. والله نويت نخرج وليت قلت والله ما نروح اليوم باش نحكم rendez-vous، قلت والله ما نروح لها اليوم. خياتي اليوم واش ندير معاكم؟ حاجة خفيفة برك، الا قدرني ربي ندير حاجة وكله، الا ما كانش ندير غير هادوما راكم تشوفوا. انا اليوم حبيت ندير كاوكاو. شوفوا خياتي، شريت كاوكاو، شريت 2 كيلو هكايا، وانا خليت واحد وفت واحد. انا قلت باش نديرو ونلقاه هكايا، الا حبيت ندير هكا حاجة خياتي، فهمتوني؟ قلت انا نحب هكا ندير شوية كاطو تاع كاوكاو ولا هكا شوية برك، وقريب déjà هكا نوجدوه للعيد، فهمتوه؟ وانا خياتي وانا حنديرو خطره هذه جبت هدايا اللي فيه قشور خير، خطره هذيك جبت الاخر والله ما عجبني خياتي، ما عجبنيش، ماهوش مليح. ولا حبوباتي وانا شعلت الكوشة ونعسو مش نخليه يتنحرق تاني، فهمتوني خياتي؟ نخليه تاني يتنحرق. والله بداو صلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. حبوباتي ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. واش نبدا؟ نبدا اليوم ندير le flan معاكم. عندي اللوز راكم شفتوه، عندي اللوز تاع خطره هذه خاوتي ما يسوى والو، ما كان والو فيه، اقسم بالله خاوتي دراهمو حرام. راني نقول لكم يقولوا غالي غالي، رخيص رخا رخا رخيص رخيص، والله يا خاوتي ما نزيد نجيبوه، فهمتوني؟ والله ما نزيد نجيبوه. هذا باش نخلطو برك ال flan تاعي برك، هذا ما كان هاوك نخلطو ال flan. ماشي مليح خياتي والله ما كاين والو فيه. voilà حبوباتي، وانا عندي le flan، عندي الاخرى هايك. واش ندير خياتي قبل ما نحط لكم؟ ندير زوج من هادوما هاي هومك، وندير flan، فهمتوني خياتي؟ ندير flan مش عارفه شحال boîte فيها 4، وانا ندير 3 باش يجيني خياتي، يجيني درتو خطره خدعني، لازم نديرو شوية ثقيل، فهمتوني خياتي؟ وانا حنديرو في ال moule هذا، وانا ال moule هذا نديرو شوية الاخر هذاك عسل تمر، نديرلو العسل تمر خياتي. انا ما نديرو مايزينا، ما نديرو، نقدر نديرو من غير الزبدة parce que درتلو هديه la crème تاع الاخر خياتي، la crème pâtissière obligé نديرو خياتي، obligé نديرو لاخر شوية من غير الزبدة. ندير لتر ونص برك، voilà درت لتر ونزيد النص، voilà même pas النص، même pas النص خياتي، voilà c'est bon même pas النص. voilà ال moule تاعي parce que ما على باليش الا يديه ولا ما يديهش، فهمتوني؟ و c'est bon pour moi تاني. هاد اليامات ما عنديش لي ياكل خياتي، والله ما عندي لي ياكل، سمحوا لي برك. والله خياتي ما عندي لي ياكل هاد اليامات. Je sais pas pourquoi. ندير le flan. Voilà. نزيد هادي، حنشعل خياتي، حندير شوية الاخر هذاك العسل فوق الاخر ونديرو يتنحرق، نديرو في الكوشة، ومن بعد نحرك كاع هادوما ونزيد هادي. Voilà هادوما مسوسين خياتي، هادوما راكم تشوفي فيهم ما فيهمش السكر باش نتفاهموا برك. والله حبوباتي المقص قدامي، المقص راه قدامي وانا نحوس. Voilà كي تقريب يتغلى خياتي، كي قريب يتغلى ونزيد ندير اللوز هدايا باش ما يجينيش طري يقعد هكذاك، فهمتوني؟ دوك نرجع. Bon هذا شتوه. Voilà حنحركو هكايا، نحركو هكايا باش ما يلصقنيش. ما عنديش هادوك الاخر هذا كيسموه، لو كان درتو ها حبوباتي. وانا نوجد مغرفه تاع الزبدة parce que obligé ندير لها، parce que c'est la crème fraîche هذيك la crème pâtissière. انا toujours نوجد هذا يا خياتي قدامي هكا، كي نوسخ هكا حاجة ولا هكا ما نخليش. وانا نجيب ال moule تاعي خياتي لهنا وحنديرو ونخليه نديرو في الاخر يتنحرق هكا شوية، يدير برك شوية باش كي شغل راني درت له الاخرى هذه كيفاش يقولوا لها. شوية برك هذا ما كان. Voilà كون ما ديروش هكا كي شغل يجيني بيض من الفوق. Voilà ونخليه شوية برك هكايا، نديرو في فريجيدير congéla في الكوشة خياتي. Voilà نديرو شوية هكا ونح هادية. انا ما نديرش سكر خياتي، نشعل. Voilà هذا على بالكم واش حندير دروك. هذا ما نغسلوش parce que عندي واش ندير برك ما تطوليش la vidéo. دوك انا نعس ال flan تاعي bien sûr. والله يا خاوتي نزيدها، خفتي تجيني خفيف parce que راني درت لتر ونص، نزيدها هكا خير باش نقعد tranquille، باش هكا ما يصرى لها والو. انا نطيش هادي. انا قلت لكم خياتي دوك نعس منا ونعس من هنايا، فهمتوني؟ نعس منا ونعس منا. انا عندي خبز، عندي بزاف خياتي، انا ندير لكم كلشي هنايا اليوم، فهمتوني؟ تكبر la vidéo. معليش ندير شوية معاكم. انا عندي الخبز، قلت لكم هذيك خطره درت الخبز، Voilà، لازم اليوم نحو هكايا، ما نخليهش راه يدور في السنيوه. خياتي، حنوريكم بركم بعد. مازالو شوية بيبقاو له القشور هادوك، القشور هادوك اللي يبقاو، هو راه دار خلاص، مو بصح القشور هادوك راهم يبقاو خياتي، معليش يتشمخو. واش حندير انايا؟ Parce que هاوك خلاص، ها mais القشور هادوك يقعدوا يتشمخو خياتي، من بعد كي ديريهم هكا في les repas ولا. انا يدي ال flan يدي لهنا يكون خياتي. Voilà، parce que واش يدير هنا دروك عندي قريب 4 ايام خياتي ملي درتوه، donc عندي درت مو بصح انا كي شريتها لازم نديرها. راني خلاص درتو يا خالتي، وانا راني وجدت مغرفه تاع الزبدة نديرها ال flan تاعي. انا قلت لكم درت له ال flan تاع الاخر اسمه choco. انا خاوتي راحونا الكلام، والله غير تكسرت لي يا لطيف، تكسرت لي خياتي والله. هذا دار زيد انا نعاود لهذا خياتي، سمحوا لي نعاود له، ما رحاش هذا، ماهوش راحي كيما نقولوا الى هذا. Oui، قلت لكم والله غير تكسرت لي يد تاع الاخر، طاحوا les boulons والله كيف كيف. هذا لا لا والله من هذا ça va هذا خياتي. شوفوا هاكم تشوفوا ولا ما كنتش تشوفوا. وهنا نرجعوا وانا نعس هكا ونعس هكا خياتي، عندي زوج يدين. Voilà، نديرو هنا بعد نغسلو. وانا voilà وجدت الاخر تاعي، راني وجدتو خلاص. هاوك راكم تشوفوا ال moule تاعي، هاوك خياتي. دوك ندير عليه كي حطيته معوج لهيك، ومن بعد شوفوا voilà كيفاش دار. تقول راكم درتو له الاخر، وانا هذاك هو اسمه العسل تاع صحي يعني هذا. دوك نرجع لكم خياتي حبوباتي. Voilà الخبز تاعي هاوك، وانا حندير له هكا وجه هايلة يبارك. شوفوه، انا قلت لكم والله نشريه même pas عنده واحد كاس ولا كاس ونص هكاك، 1.50€ خياتي، والله غير 1.50€ هكايا دروك. Voilà خياتي، عندي وحده هكايا بصح قلت انا نزيد نسحقو يكون خياتي. وال flan تاعي هاوك، وهذه bien sûr نحيها نخبيها، ندير القديمة هذيك ومن بعد نرجع لهذه. Voilà ال flan تاعي مانيش دايرة فيه خياتي الاخر البيض ولا هكا باش نديرو vanille ولا la levure ولا، انا شعلتو غير بالعقل. C'est pour ça parce que عندي اليد راني ندير لهيك، c'est pour ça راني رحت له غير بالعقل. Voilà دوك نعسو هكا، دوك نعسو هكا. لكم والله غير تكسرت لي خياتي. شوفوها، شوفوها يد، والله غير تكسرت، ها تكسرت منا هكا، هايك جديدة والله يا خوتي. 4 ملايين، والله 4 ملايين وزيادة. درك انا كيفاش ندير لها؟ والله غير 4 ملايين خياتي وزيادة، قريب 5 اللي شريتها. بصح نقولوا الحمد لله جات في هادي. دوك نشوف لها كاش واحد يجي، دوك ما نقدرش نجبدها، لازم نجبدها غير في الطروف هكايا. راني جمعت les vis تاعها خياتي. Voilà le flan تاعي هاوك راني نطيب فيه خياتي. بعد ندير لهم غير في هديه، وانا اختياري خياتي ندير شوية كاوكاو هكايا يلصق هكايا، ماشي كاوكاو اللوز ولا غير اللوز خياتي، هكا يلصق. كي نديرو هكا يجي من فوق شوية. Voilà هاي يلصق درك هكايا ونخليه. البنات انا درت الاخر هذاك شوية كي برد، درتو باش يبرد شوية، باش كي ندير ال flan تاعي يقعد هكاك. C'est pour ça راني طولت شوية، ما حبيتش نكبر déjà la vidéo، انا غير يبرد شوية برك عليه ونديرها، ومن بعد ندير شوية اللوز هدايا، parce que زدتلو شوية اللوز وزدتلو شوية الاخر هذاك، parce que ما كانش بزاف la crème. Voilà كي شغل انا ما نديرش سكر، كي شغل عادي السكر تاعي برك. بصح العسل تمر مليح خياتي. وهنا ما درتش السكر، راكم شتو غير هادوك les sachets، كافيت ب les sachets تاع ال flan. Voilà فيها 4، درت لتر ونص حليب، وزدت 2 من هادوك تاع le flan poudre la poudre la crème pâtissière. Voilà كافيت بهادوك، ان شاء الله يجي تقيلو هذا ما كان. Voilà حبوباتي دوك نشوف الى برد. حبوباتي كافيت به هكايا، هاو كيفاش درتلو d'accord، راني درتلو هكايا. وانا ال flan تاعي هاو قريب يوصل. Voilà راني خايفة ننسى كيلو تاع الكاوكاو هذا اخوتي، 4 اورو، قريب 4 اورو واش خص. Voilà انا درت كلشي على خطره دروك، parce que مش حندير الفطور d'accord، مش حندير الفطور. ومن بعد قلت يا ندير ال flan برك وهذا c'est bon. Voilà هاو بدا خياتي. وانا واش ندير الكاوكاو هدايا. Voilà parce que هاو قريب يجمد. وانا نحط ال portable هيك باش كيفاش نديروه، حنديرو بزوج يدين خياتي. نو كنديرو قبيلة نو كان يولي طري، انا خليتو حتى وين قريب يتغلى هكا خير. دوك خياتي نحط ال portable هيك d'accord، ونجي عندكم من بعد. Voilà حبوباتي ال flan تاعي راه واجد. Voilà هو جا ثقيل، ان شاء الله ينجح خياتي. Voilà كيفاش جا، مش عارفه تشوفوا ولا لا. انا حبيت ندير شوية رغوه هكا يتغلى هكا شوية باش هكايا. Voilà انا قلت لكم وقيلا نخرج خياتي. انا جبت numéro تاع واحد la salle تاع le sport، حابة نروح عنده. وانا ما عندي واش ندير في الدار دروك، راهي السبت normalement. Donc انا قلت نروح عنده نشوف. انا طبيبه عطات لي كاغط باش هكاك خياتي، voilà ها هو غلا خياتي. Donc ما عندي واش نزيد له حبوباتي، غلا راكم تشوفوا. قلت لكم انا طبيبه تاعي عطات لي باش كيفاش يدير لي coach les mouvements et tout، parce que على بالكم خياتي عندي ظهري، فهمتوا؟ على جال ظهري انا نديرو هكا خياتي برك يروح على ضربه وحده. Voilà حبوباتي، وحنخليه واحد ربع ساعه، 4 سوايع ولا باش يحكم خياتي. Voilà نخليه حتى العشية في الليل هكا باش نمسوه، parce que على بالكم ال flan يحب. Voilà انا نديرو غير هكا، ما تجيش تبقى عالية وتبقى لالا. Voilà انا حبيت هكايا يجي كيف كيف. Voilà وزاد يطلق هذاك الاخر اللي درتوه يجي هايل خياتي. والله ما نطيشو خياتي، غالي كلش. والله خياتي غالي كلش، والله اللي تنسي هادي درك الاخرى هادي درك في زوج قرب 3 euros يقول حبوباتي. Donc انا نكافي، donc انا ندير غير هكايا خياتي. انا والله ما دهنتو خياتي، او نسيت يعني، وانا ندهنو ماشي كاطو، راه ال flan يطيح parce que يطيحو هذاك الاخر تاعو، فهمتوني حبوباتي؟ هذاك الاخر يطيحو، نخليه يبرد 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 حبوباتي. وباش هكا خياتي راني طفيتو normalement. Voilà حبوباتي، donc انا يعني نمسح له هكايا برك، وهذا مكان. معليش نمسح قدامكم، ها normal حبوباتي. Voilà d'accord، donc نخليه فريجيدير خياتي، هاوك نخليه يبرد واحد هكاك حتى العشية باش نمسو خياتي، باش هكا كي نقسمو يجي هايل، فهمتوني؟ نخليكم بسلامه خياتي. الكاوكاو تاعي ما نروحش حتى يطيب، والخبز تاعي رحيتو، وانا راني سلمت عليكم. ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، الجدد والقدام. ان شاء الله يعجبكم محتوى تاع اليوم. نخليه يبرد شوية هكا باش نديرو في فريجيدير، وانا نوجد روحي ونخرج. قلت لكم نروح la salle هذيك ونشوفها، نشوف الا تخدم اليوم، نسقسي، نروح نحكم rendez-vous الشهر الجاي ان شاء الله ندخل لل sport. D'accord خياتي، واحد قاعد في الدار وياكل ماهوش مليح. خليكم بسلامه. الى عجبتكم ومن بعد كي نقسمها ديرونا j'aime. شكرا، bye bye مع le flan تاعي.